السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة من السلسلة ديالنا طريق التعافي والنجاح في الحياة. دوينا على بزاف المواضيع، donc عرفنا الانسان مناش متكون، le miracle de la création، هذا الروح ديالنا. دوينا على القلب، واليوم غادي ندويو على كل شيء اللي تعيشو بدون استثناء في الدنيا هذه. السجن، تنحسو براسنا مسجونين، تنحس براسي مخنوق شي ايامات، تنسميوه السجن المختفي ولا المخفي، la prison invisible. علاش هاد la prison invisible كيفاش تكون لينا؟ 95% ديال وقتنا nous sommes en autopilote، automatisme. تنكونو conscients، تنكونو واعيين uniquement 5% في النهار. منين تتفيق في الصباح، هذا كمثال في داركم، تقدر بالليل تتنوض حاجتك باغي تمشي للطواليت ما تتشعلش الضو، غادي هكاك في الظلمة. اللي مشيتي دار جديدة ميمكنش، غادي وانت مضيق في راسك بحال هكا غادي تتشوف. علاش؟ شنو تيوقع؟ اشرح لكم دغيا دغيا. الدماغ اول مرة غادي يشوف شي حاجة ولا غادي يدير une activité تيكون concentré 100% باش يسجل le maximum possible، لان الدماغ il est fainéant معكاس، متبغيش يدير l'effort. Donc du coup غادي يسجل le maximum باش المرة الجاية il va détecter juste les erreurs باش يبقى يتعلم. هذا هو الدماغ. Donc هادشي علاش 95% ديالنا nous sommes en autopilote. وتخيل معايا دابا نتايا تزاديتي كنتي في كبش امك، bien sûr اثرت عليك، عرفنا بان l'ADN نتايا تتاثر عليك، تزاديتي ما عارف والو، t'es pas conscient، باك امك تيقولوا لك شنو دير شنو ما ديرش، t'es en train d'explorer. كاينه la société، كاينه المدرسة، تبدا تعمر l'inconscient ديالك، عمر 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 عمر، وصلتي اليوم وتبدا تقول انا بحال هكا. Non، انت ماشي بحال هكاك، انت c'est le conditionnement ديالك فين عشتي في الوسط ديالك هو اللي خلاك تكون داكشي اللي عليه انت اليوم. والحاجة الزوينة، الخبر المفرح اللي عندي ليك، بان هادشي تيتبدل. هاد l'inconscient نقدو نرجعوه conscient. هادي غادي تكون في الحلقة الجاية ان شاء الله، هو البداية ديال la transformation، هو البداية ديال التعافي، وكارل يونغ déjà قالها. Donc دابا غادي نقول لك exercice باش نعطيك باش تعرف هاد l'inconscient ديالك كيفاش تتكون وداكشي. خذ واحد une habitude اللي انت ما فاهمهاش بزاف، انت تديرها وتديرها en automatisme، تديرها en automatisme. يكونوا بزاف الامثلة. Par exemple ملي تتعصب شنو تدير، شنو هي اول حاجة، كيفاش تفرغ داك العصب ديالك. تقدر تكون تتغوت، كنت تخبط، تقدر تمشي تنعس، تقدر تمشي تدوش. انت كونتي داك l'automatisme ولكن ما عارفوش منين جايك بالضبط. جلس مع هاد l'habitude وبدا تقلب منين جاياك، واش كان باك هو اللي تيديرها ولا امك، ولا شفتي شي واحد تاثرتي به، هذاك هو منين غادي تكون جاياك. وشاركونا بالاجوبه ديالكم ويبارطاجيو ان شاء الله، تشاركوا في tirage au sort باش تربحوا معنا coaching ديال 3 mois ان شاء الله. وكما قلت لكم الحلقة المقبلة غادي ندويو على البداية ديال la transformation، كيفاش نرجعوا هاد l'inconscient ديالنا conscient. بارك الله عليكم، السلام عليكم.